السلام عليكم خاوتي. والله غير حبيت نحكي في واحد ال sujet، normalement والله غير عيب علينا بزاف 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 بزاف، مازلنا مولين بزاف اللور. يقول لك حنا علاش ما لحقناش اوروبا، وحنا خير من اوروبا، واللي عايش في فرنسا وليد حركي واللي عايش. خويا انا نزيد نقول لكم حاجة، كاين لهنا لا غالب، حنا اللي طلعتنا ميزيريا تاع البلاد، وراكم تعرفوا كاع. c'est pour ça تشوف كاع les gens حابين يطلعوا. دوكا j'ai commenté، j'ai partagé dernière fois رحت vacances، الحمد لله يا ربي، راني عايش في فرنسا وناكل من عندهم وعايش la belle vie، حاجة ما خاصتني بداري ونعمتك يا ربي. jeune célibataire وما يهمني والو في اللي يهضروا deuxième face. ما نحبش انا هذوك اللي يهضروا في deuxième face، عندهم زوج وجوه. كيفاش كي comment درت les photos تاع من درت les photos تاع l'aéroport، قلت ان شاء الله اللي راهو متمنيها ولا ان شاء الله ربي يعطيها له، يعطيه ما تمنى. كاين شي ناس oui تكومونتيو حنايا الحمد لله رانا عايشين. راك عايش في البلاد، ريح عايش في البلاد، انت راك حاب البلاد، وعلاش دخلت la page تاع الغربة؟ كاين الناس اللي يحب الغربة صاحبي، انت واش دخلك لهذيك la page؟ اي والله العظيم غير تبهديله. essayez نقول لكم حاجة، كونوا كيما المغاربة ولا كيما التوانسة. يا الرب العالي، تشوفهم في اوروبا كيفاش عايشين، كيفاش يرفدوا صحابهم، ولا كيف حنا تشوفوا خوك ولا تشوف ما على باليش شكون كيفاش عايش، انت في طرف الدنيا وهو يحسد فيه. يا عندهم قلبهم مزير، يشوفوا واحد رايح ولا قلبهم متزير، قلبهم مكحل. يا ولي ربي عاطيها لك، والله انت ما تنحيها له، والله ما تنحيها له. ونقول لكم خاوتي كاع les gens، انا نقول لكم حاجة صراحة راحة، اوروبا هاربه بزاف على الجزائر، هاربين من الجزائر. هي نساء صح بلادي ونفتخر بها والحمد لله يا ربي، وكل حاجة في بلادي بلادي بلادي، هذه حاجة ما فيهاش نقاش. mais باش تعيش حياتك وتعيش stable وتعيش كل حاجة، من غير اوروبا هي اللي تسلكك خويا صاحبي. وهذه نصيحة لكاع les gens، اللي قادر باش يخرج غير يتكل على ربي وما يوليش اللور. صح يتميزر شوية بصح mais ومن بعد ربي يفرج عليه، والله غير على بالي ربي يفرج عليه. السلام عليكم خاوتي وربي يوفق كل.